صباح الخير أيها الأصدقاء. درسنا لليوم يعالج فكرة حساب عدد ساعات العمل خلال عدة أيام. لنفترض أنه لدينا عامل عمل يوم السبت 10 ساعات، ويوم الأحد 10 ساعات، ويوم الاثنين 3 ساعات، ويوم الثلاثاء ساعتين، ويوم الأربعاء ساعتين. ما هي عدد الأيام التي عمل فيها؟ فإذا عمل بهذه الحالة يوم واحد و3 ساعات. كيف تم حساب هذه الدالة؟ الدالة الأولى موجودة في هون مد مع صم تعالج عدد الساعات الباقية من عملية الجمع. أما الدالة الأولى وهي عدد الأيام INT مع صم تقسيم 24. فإذا بهذه الحالة نحن عندما نأخذ المجال من A3 ل E3، هذا السطر كله يجمع ويقسم على 24، نحصل على ناتج معين يستثنى منه الفواصل وباقي القسمة. والناتج نفسه عندما نضع الصم ونطلب هنا باقي القسمة، فإذا يعطينا أنه باقي 3. دالة جميلة جدا. نستطيع أن نتحكم في عدد الساعات لكي نستنتج كم يوم وكم ساعة. لنذهب إلى الملف التنفيذي ونلاحظ العلاقة كيف سوف تتم. يوجد الدالة موجودة هنا. الآن سوف نغير بالأرقام لنلاحظ مثلا رقم 2 لنضعها أيضا 10. لاحظ أنها تغيرت، ورقم 2 هنا لنضعها 10، ورقم 3 هنا لنضعها 10. فإذا اختلفت أصبح لدينا يومين وساعتين. هذه الدالة هي التي تعالج المواضيع. إذا حددنا الدالة الأولى وطلبنا دالة الجمع مع F9، لاحظ أنها أعطتنا المجموع هنا 50 تقسيم 24. نلاحظ الناتج أعطتنا 2. هنا عندما نطلب بدون فواصل فإذا نستنتج أنها أخذت مباشرة 2. أما الدالة الثانية إذا أخذنا دالة الجمع وطلبنا الF9 نلاحظ أيضا 50. وهنا عندما نضع الدالة ونطلب الF9 نلاحظ أنها باقي منها 2. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله. وفي النهاية أحب أن أذكر بميزة اليوتيوب الموجودة لترجمة الفيديوهات التي نرسلها. يمكن التحكم بأي لغة تستطيعون أن تروا الترجمة لها. إلى اللقاء غدا.